انا اسيه من الدار البيضاء. انا اليوم بغيت نحكي القصة ديالي، والقصه ديالتي بدات ملي كانت عندي 12 عام. كنت عايشه فرحانة بزاف مع الجدة ديالي والزوج ديالها، عايشه واحد العيشة ما شاء الله، عايشه زوينة بزاف. صافي كنت فرحانة وموفره ليا جده مسكينه، موفره ليا كل شيء. ما كبرتش مع والديا نهائيا يعني، وما قديتش ناخذ من عندهم الحنان كاع. ما بقى فيا الحال بزاف علاش ما كبرتش مع ماما وبابا. المهم كبرت مع جده، كانت عاطياني الحنان كامل، ما كانت ناقصاني من حتى شي حاجة ما كانت خاصاني، لا من ناحية اللبس، لا من ناحية الماكلة، لا من ناحية الشراب، لا من ناحية كل شيء. ما كان خاصني معاها والو. كنت كنقرا في الثامنة، في الثانية اعدادي. كانت كديني الجدة ديالي وكتجيبني للمدرسة. كانت كتخاف عليا بزاف، وانا كنت متعمقه بها اكثر من القياس. كانت عزيزه عليا بزاف لدرجة انها عزيزه عليا على الام والاب ديالي. صافي هي هذيك وصافي بقيت معاها، تربيت معاها، رعاتني رباتني في احسن تربيه. وراكم عارفين اللي مربي راه اكثر من اللي والد. انا تمسكت بها بزاف وليت كنبغيها اكثر من القياس. وحتى الزوج ديالها، الزوج مع جده تزوجت صغيرة وطلقت صغيرة، كان راجلها باقي حي وهي طلقات وطلقت صغيرة. وصافي عاودت تزوجت، صافي تزوجت بهذاك الراجل، رباني حتى هو معاها. كان مسكين موفر ليا كل شيء، عزيز عليا لواحد الدرجة كبيرة بزاف. صافي هي هذيك كبرت معاهم، عطاني مسكين ما كان كيخسر ليا خاطري حتى حاجة. كنت كل عام كنجح بنقطة متفوقه، 17 16 15 كاع. الا نزلت كنزل ب15. وكان الحسد ديال بنادم، الحسد كنت كنتعرض للحسد بزاف. كلشي كيقول ما كاين في الضرب عندنا. كنت كنجح بنتيجة متفوقه، كلشي كان كيقول ما كاين اللي والد قد بنت فلانه على جده، ما كاين اللي مربي قد بنت فلانه على جده اللي رباتني. صافي وكنت كنتعرض للحسد بزاف. ما عندناش ولكن ما خصناش، الحمد لله. وصلت للثانيه اعدادي. في السنة الاولى كانت الجدة ديالتي معايا وكل شيء. السنة الثانية اللي غتبدا قصة حياتي. وصلت الدورة الثانية، توفات لي الجدة ديالي نهار 24 في شهر 1. توفات لي الجدة ديالتي. صافي ديناها للسبيطار فحال هكا، مشيت معاها للسبيطار، دخلناها فحال هكا. قال لنا الطبيب، خرج لعندنا الطبيب، قال لخالتي البركة في راسك من جهتها راها توفات. استغفر الله. كانت لي صدمة كبيرة. صافي دارت بيا الدنيا، ما عرفتش فين نمشي، ما عرفتش فين نتوجه. جات لعندي خالتي قالت لي راها مي راها ماتت. انا فقدت الوعي. ملي فقت كنلقى راجل خالتي حدايا. صافي ما قديتش نستحمل ديك الصدمة، جاتني قوية بزاف. داوها بحال هكا في داك السرير ديال المرضى. داوها بحال هكاك، غيديوها في بلاصة الاموات، الفريكو فين كيديروا الاموات. ديناها بالليل، غيديروها في الفريكو حتى الصباح يغسلوها ويديوها للروضه يدفنوها. انا كنبكي وكنغوت، كنقول لهم ها هي امي، غاديين بها من حدا عينيا. كنقول لهم ها هي امي، ها هي امي مشي، ها هي امي مشي. كنفيق فيها هكا، امي يلا هي معايا للدار، امي فينك انت اللي قلتي لي عمري نخليك، امي فينك قلتي لي حتى نشوف وليداتك عاد نمشي ونخليك، امي فينك قلتي لي عمرني نتخلى عليك وعمرني نمشي ونخليك بوحديتك، فينك امي فيقي فيقي فيقي. كنقول لها فيقي امي، ما تخلينيش في وسط الطريق وتمشي عليا، فيقي امي، عارفاني ما نقدر ندير حتى شي حاجة بلا بيك. وللاسف صافي داوها لبلاصه الاموات، وكنغوت وكنقول لها امي رجعي، ما يمكنش تمشي وتخليني، فيقي الا كنتي كتضحكي معايا فيقي، صافي راني عمرني نعصى كلامك وعمرني نقول لك لا. صافي وداوها داوها داوها. صافي جينا للدار مصدومة، ما كنهضرش كاع. صافي هي هذيك راه الزوج ديالها، بقيت معاه بقيت واخا ماتت الجدة ديالي، بقيت انا وياه كناديه بالاب ديالي، وهي كنقول لها ماما، جده كنقول لها ماما. صافي الغد ليه داوها دفنوها. انا جيت للدار، بدا الام والاب الحقيقيين ديالي كيقولوا ما يمكنش بنتنا صغيرة تبقى مع راجل في الدار. راكم عارفين المشاكل اللي ولات كتوقعها، حالة الاغتصاب، بزاف د الحوايج. صافي فقرروا انهم يزوجوه، قالوا غنزوجوه وتبقى معاه. جابوا له خالة بابا الحقيقيه، زوجوه بخالة بابا الحقيقي. صافي هي هذيك، وصافي وبدات كدير في داكشي. صافي شافت المعاملة ديالو معايا والحوايج وديما الماكياج وديما اسيه انيقه، ديما بزاف ديما انيقه وفرحانه. صافي حسدتني بزاف، ما حسدتني وبدات كدير في داكشي ديال السحر، وحاولت تفرقني ما بيني وبين الاب ديالي. تعاطت للسحر بزاف، بنت 14 عام وتصابيت بالسحر، 13 عام وتصابيت بالسحر لحد الان. دابا عندي 16 عام و لحد الان 16 عام وباقي عندي السحر وهذا. صافي بدات كدير في السحر، حاولت الام ديالي تعالجني والو، لحد الان باقي فيا المس والسحر. ما قديتش نبعد على بابا، جاتني صدمة كبيرة ما بين فراق بابا وما بين كنقول امي مشات لي، ما يمكنليش نفرق بابا اللي بقات عندي اللي بقى لي من امي، كنشم فيه ريحه امي. صافي هي هذيك، وصافي وبقات كدير السحر، كان وانا كنطيح بزاف. كانوا كيجيو، كنت باقا صغيرة وكانوا كيجيو يخطبوا فيا بزاف وما كنتش كنوافق حيت صافي بالمس. كنت مع واحد الولد كيقولوا له سميتو عبد الصمد، كنت معاه. صافي بغاني، بغيتو انا صغيرة وبغاني حتى هو. صافي وبالعاني كانوا بالعاني ديك زوجة مرت جدي كانت بالعاني كدير داكشي ديال السحر، لدرجة اني فقدت الشرف ديالي بسبب السحر. داعت خرجت للزنقه وكنبكي وكنقول يا ربي شوف فيا، يا ربي رانا هادشي ما كنديروش وانا واعية به، يا ربي راني ما عرفتش شنو مسيطر عليا، يا ربي فيقني. صافي هي هذيك والو، السحر اثر عليا لواحد الدرجة كبيره، فقدت الشرف ديالي بسبب السحر. صافي توجهت للرقيه الشرعيه، ما خليت فين توجهت، فين ما كيقولوا لماما ديها هنا راها غتشافى كديني، فين ما كيقولوا لها. صافي هي هذيك، وصافي جاو هاد الدري خطبني من دارنا وانا صغيره، خطبني بنت 14 عام وما تزوجت حتى درت 15 عام، تزوجت بنت 15 عام، دابا عندي 16 وهذا. صافي هي هذيك، وبقيت معاه، تزوجنا، جيت لعندو للدار، جيتنا صافي تزوجنا، جيت انا وياه للدار دارهم، سكنت مع امو كتعاملني بواحد المعاملة خايبة بزاف، وهزيت الهم كتير اللي ماشي في السن ديالي. ما بقيت اسيه اللي كانت تلبس وتخرج وتكاد، وليت غارقة غير في الهم وكنبكي بزاف، كنبكي اكثر من القياس، كنفكر. صافي بابا ما بقيتش معاه بسبب السحر، ما بقاش كيشوف فيا كاع، ما بقاش كيعيط لي، ما بقاش كيسول فيا، ما عرفت راسي فين خسرت الدراسة ديالي، خرجت من مدرستي، ما عرفت راسي ما عرفت راسي فاش غنفكر، واش في فراق امي اللي مشات وداها مني التراب، ولا نفكر في بابا اللي بسبب السحر مشى وخلاني، ولا نفكر في حياتي اللي ضاعت، ما عرفتش فاش غادي نفكر. صافي تزوجت، جيت لهنا مو كتعاملني بمعاملة خايبة، الشقا د الدار، ودابا الشقا د الدار مليوح عليا كامل، والمعيور والسب والشتم، وعيت بزاف، هزيت الهم وانا صغيرة، عيت بزاف بسبب السحر، وقعوا ليا بزاف د الحوايج، كميت سكرت وانا صغيرة، كميت سكرت، خرجت للطريق الخايبة بسبب السحر. ودابا وليت كنشوف اي وحده كتكمي ولا كتسكر كنقول مسكينه يحسن عوانها، ما نلومهاش، ربي اللي عالم بها وربي اللي عارف اشنو واقع لها، انا ما نلومهاش. صافي وهي هذيك تزوجنا، حملت، صافي وقع لي تزوجت في شهر 11، شهر 11 ديال 2017 وهذا. صافي حملت، وقع لي حمل. بسبب والام ديالو ما كانت، وعدوستي ما كانتش باغاني نحمل كاع، بقات كدير معايا شي حوايج خايبة. كنكون ناعسه فوق ناموسي، راكم عارفين الحمل وانا صغيرة وبزاف د الحوايج. جرات علي المانطه هكا وطيحتني في الارض، جرات طيحتني من فوق الناموسيه وكتقول لي نوضي تشقاي. كنقول لها خالتي سمحي لي راني ما قاداش، رانا مريضه، رانا مريضه، راكم عارفين الحمل والوحم وصافي تخلطت عليا صافي هي هذيك. وكنوض على قبلها وكنبدا نبكي نبكي نبكي، وكنوض اليوم غدا، اليوم غدا هكاك، اليوم غدا هكاك، نوضي جمعي الدار، نوضي هادي، نوضي طيبي، نوضي جفي، نوضي غسلي الماعن، نوضي ديري، لدرجة اني تقهرت بزاف. كنوض ندير داكشي صافي. واحد النهار قالت لي نوضي خبزي البطبوط والمسمن، وعارفاني حامله ما نقدرش نبقى واقفة بزاف، كنت باقا ما كملت 3 شهور، يلا عندي شهر، بقات لي سيمانه ونكمل شهرين صافي هي هذيك. وبقيت واقفة كنعجن في البطبوط والمسمن وكنبكي صافي، ونزفت بزاف، وقع لي اجهاض بسبب التعب ديالي، وقع لي اجهاض صافي. وملي وقع لي اجهاض عاد ارتاحت هي. قلت لها، قالت لي امدرا شنو وقع؟ قلت لها اختي خالتي وقع لي اجهاض. قالت لي هو مزيان على سلامتك. هادشي اللي قالت لي. والله ما عرفتش دابا انا بغيت، ما عرفتش راسي ولا حد الان واليومين هذا. دابا 38 يوم باش وقع لي الاجهاض، باقا مازال ما كملت 40 يوم. حالتي ولات غادا كتصعب بزاف بزاف، السحر والمس، ما بقيت عارفه راسي فاش نفكر، واش في دارنا ولا في راسي. كنشوف حياتي ضايعة، كنشوف راسي دخلت لواحد العالم اللي فشي شكل غادي. انا متاكدة اي وحده غتسمع الفيديو ديالي غتقول لك علاش تزوجتي وانتي صغيرة. تزوجت وانا صغيرة حيت تعاطيت للسحر بزاف ومرضت بزاف، ما قديتش نستحمل داكشي. كنشوف والديا ما واقفينش في جنبي مساعديني، انا بوحدي. قلت اللهم نهرب للزواج، غنقدر نلقى راحتي مع الراجل اللي غيتزوج بيه، وغنلقى راحتي مع ناسي، وما غنلقاش هاد الراحة اللي غنلقى معاهم ماشي هي الراحة اللي غنلقى في دارنا. ولكن طلع العكس. فاش كانت جدة الله يرحمها مسكينه، كنت فين ما كنشوف شي وحده مع امها وباها كنبدا نبكي ونشد القنت ونبدا نبكي، علاش انا ما كايناش مع، علاش انا ما عايشاش مع ماما وبابا، علاش انا ماما وبابا ما يشريوش لي هادي، علاش انا ماما ما تشريش لي هادي. وعايشة حياة الجحيم، عائلة البابا عماتي وهذا وجده موت بابا ما كتحملنيش كاع بسبب الحسد ديالهم، حيت كنت ديما كنجح وديما كنتفوق عليهم. لا انا لا خويا كيقرا في ال privé، انا كنقرا في عادي، حيت خويا كبر معاهم، كبر مع والديا وانا ما كبرتش معاهم. بقى فيا الحال بزاف، دازو عليا بزاف ديال المشاكل، تعذبت، طجيت من الدار بالليل، طجيت من الدار ومشيت غادا كنجري، حاولت ننتحر، ضربت يدي بالكاس ديال الزاج، حاولت نضرب العرق ديال يدي باش ننتحر نموت. ومشيت للسبيطار، داتني ماما الام ديالي هذه الحقيقية داتني للسبيطار صافي، داتني للسبيطار هكا كيقلبوني، لقاو عرفوني محاولة الانتحار صافي. ما داروا معنا والو، ما قالت لهم ما بقاش كطلب فيهم ما تغوتوش البوليس وهذه، كانوا بغاو يغوتوا البوليس صافي. وكنا عايشين واحد العيشة زويونه بزاف، كنا ما عندناش وما خصناش، كان عندنا الفلوس بزاف بزاف وعايشين عيشه غزاله بزاف. ما بابا كان عنده، بابا الحقيقي كانوا عنده الفلوس بزاف وصافي. كنا عايشين واحد العيشة زويونه غزاله بزاف اللي كانت عاجباني، لدرجة انهم البنات كاملين صحاباتي اللي في l'école كانوا كيحسدوني بزاف. اسيا بشحال خديتي هاد اللبسه، اسيا كيفاش كديري حتى كتجيبي معدل متفوق صافي. وطراو لي بزاف د المشاكل ما قديتش نستحملهم، ولحد الان وليومنا هذا انا باقا كنعاني من السحر وباقا كنعاني من المس. ما بقيتش بقى عندي الخاطر لتا شي حاجه. ماشي الطفلة اللي عندها 16 عام لا جيتي تشوفيها تلقاي تقولي عندها ما عرفتش 100 عام، هازه الهم ديال الدنيا كاملة. عدوستي عندها 50 عام وكتلبس وكتقاد وعادي، ما هزاش هاد الهم اللي هازه انا. عييت بزاف وتقهرت لحد الان، بالخطرات كندم وكنبكي وكنقول كون غير بقات لي ميمتي حسن ليا ما غيوقع ليش هادشي كامل. كانت حاضياني وراعياني. بزاف د الحوايج. ماما مسكينه حتى هي ماما الحقيقيه، صافي مسكينه حتى هي ما بقاتش كيف كانت، صافي ما بقاتش داك اللبس وداك ال forme اللي كانت عند ماما وداك الشيء ما بقاتش عندها. مسكينه ضعفت لواحد الدرجة كبيره، هازه لينا الهم كاملين، بالخصوص انا هازه ليا الهم، ويوميا تصوني ليا ويوميا تسول فيا كي صبحتي بخير. ما عرفتش اشنو ندير. انا ندمانه بزاف حيت تزوجت وبغيت نرجع لدارنا، ولكن اشنو فين غادا نرجع؟ ماما ساكنة مع ناسها وفين غادا نرجع؟ ما عنديش فين غنرجع. الا خرجت من هنا، الا خرجت من بيت الزوجية غادا نتلاح للزنقه مباشره، وما بغيتش نتكرفس اكثر ما انا مكرفسه. ما عرفتش اشنو غادا ندير، ما عرفتش. انا كنتسنى غير الدعوات ديالكم. هذه هي قصتي كاملة، انا عاودتها غير باختصار، ما بغيتش نطول عليكم، عاودتها غير باختصار. كنشكر الاخت هدى بزاف حيت ساعدتني، وكنشكر اي واحد سمع لي القصة ديالتي، وشكرا لكم بزاف. وهذه هي قصة اسيا من مدينة الدار البيضاء.